ليك عم فكر افتح شي جاليري، جاليري رسومات. يا خيي حاسس انه الجاليري فيها ربح كتير. العمى كيف ما فكرت فيها انا من قبل؟ شو بدك، كل العالم فلتانة على الرسم بهالايام، رسومات على حالها. فيك تعرض مثلا رسم الايجار، يا ما بيعرضوا رسم الايجار. متخيل شكله رسم الايجار كيف بيكون؟ رسم البيع هذا اقوى من رسم الايجار. بعدين في عندك رسم دولة، مش حبة وحبتين، دولة هون عم تحكي. في عندك رسم مالي، لا بيكاسو ولا طل خبره هون، رسومات مالية هينا هيدي. وفي عندك رسم انتقال، هون لمن بينقل الواحد مثل ايام المدرسة يعني. بعدين في عندك رسم مرور، وفي عندك رسم وقوف كمان، يين ويان هيدي. وفي الرسوم المتحركة، هيدي بتجي بالجمع ومتحركة، جيبها خليها تفلت بهالجاليري. بعدين في رسم الإعارة، مش الدعارة، الإعارة. عفاكو في رسم الدعارة كمان. رسم بياني، ها هيدي بياني وبينك ما مش فهمان شو يعني. في عندك رسم رجل الدين، ما بيقولوا رسموه كاهن مثلا، هذا كمان بنحطه بالجاليري. بعدين مش سامعين بحدا لابس رسمة؟ ترسم يعني لابس رسمة، ايه وين رسمة؟ جيبوها على الجاليري. شايف شو في عندك رسومات يا زلمة؟ وهودي اللي لفتولي نظري، في عندك عدد رسومات بيفلوج. يعني فيني جيب رسام يرسمني باللحظة اللي عم بنفلج فيها، وفيني ارجع احط هيدا الرسمة بالجاليري كمان. وخدلك على رسومات، الله يرحمه. احتراماتنا.